اخويا مترو باين، كل حاجة باينه. ماشي انا، هذاك الشيء تخربيق. شي واحد راه ناعس على واحد الوحده، ها هو ابو حمزة مريح مع شي واحد ما عرفتش واش سميتو. واش من علاقة لني بهذاك الشيء؟ انا ابو حمزه، ابو حمزة ديما بوحدو. ابو حمزة ما عادش عليه الجماعه. ابو حمزة راجل، نهار تكون شي حاجة كنكون بوحدي سولو، كنقد براسي. اخويا غنبقاو نعطيو في التوضيحات. واش دابا انا هو هذاك؟ واش ابا حمزة ملي غيبغي يدير شي حاجة غيمشي يدير تا يجلس مع عباد الله والناس عاد غيدير شي حاجة؟ تا راه حنا راه ما جاو لقاونا سالينا، حنا راه سالينا عاد باش جاو هادو صحاب التصاور والفوتوشوب. دايرين لاباس؟ شي مزيان؟ مزيانه. الله يحفظك خويا، الله يبارك فيك. ياك ما كاين باس؟ مالكم؟ عندي واحد الضو ما خدامش. عاد الضو؟ التقابل. الطوموبيل خدامه؟ خدامه. وقليل غير بصح انا كنت جيت وقفت نسحب مازوت، نسحب شي حاجة. لا، لا. نعيطوا لل mécanicien. لا لا، غير الضو. وضروري خصك تصاوبوا دابا؟ لا ماشي ضروري، وقفنا نشوفوا صافي. ياك عاد كتشوفوا؟ عاد كنشوفوا. انا وقفت قلت الدراري كاينين، انا كندور ديما كندير دويره مع الليل. واخا الله يرحمه. كندير دويره وكنشوف شي واحد شي حاجة خصني نقضيها. الله يرضي على راسك. كنسحب خاص المازوت باش نمشي نجيبوه، الله يرحمه. ال mécanicien نجيبوه، الله ما كاين حتى يرحمه. مشكل. الله يجازيك. صافي. الله يجازيك. الله يحفظكم خويا، الله يسر امركم. البس شي حاجة، البس شي حاجة، الله يعاون. خويا التعليق ديال الموحد المغربي، اسمعوا كيقولوا حبل الكذب قصير ولا قصير نيت. مترو 40، طبعا مترو 40 اخويا، مترو 40. وبالله قصير في العقل. اما القصير ديال سميتو يعني هذا لا، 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 يعني لا، لا نعتد به، امر لا نعتد به، لان الانسان خلق الله عز وجل كما خلقه مقبول الى غير ذلك. لكن قصير العقل، قصير الكاذب، البهتان، باغي يعيش تلف بكثرة ما كانت كتمارس عليه هذاك الشيء بالمادة، حيت ما كانش كيديرها. مراوي فعلا، فعلا هو مراوي، ولكن ما كانش كيديرها. كان كيديرها، كان كيبغي يعيش، هو أي حاجة كيديرها يبغي يعيش، كيبغي ياكل. فإذا به داك الشيء دار عليه، دار عليه ولات شهوة، حيت ولفها. ملي كيولف صافي، الإنسان كيولف صافي كتولي المشكلة كبيرة. الولف صعيب، الولف صعيب. الله يستر. الله يستر. ما بغيتش نرجع لهذا الموضوع. عادل الأليم قبيلة جبت لي داك الشيء صافي معلم، الولف صعيب. فغادي نرجعوا لهذه المسألة. واش كتتفقوا على هذه المسألة هذه ديال بزاف الناس كيقولوا واحد الكلام تعتريه الصحة؟ حاجة في طنجة ما شاء الله، البوليس واحد اللبيسات منظمين المسائل، واحد البوليس من نوع آخر كيمشيو وكيجيو. سيدي ما شاء الله، اللهم زد وبارك. ما تقوليش يا سهام اختي انا ما عندي ما ندير بالراجل هذا، قلتيه من قلبك. الشيء كل ما كانش عندك هاد المسألة في القلب ديالك والله ما تقوليها، حيت اللي ما عندها ما دير بالراجل ما تقولهاش، يعني ما عندهاش صافي، ما عندهاش في العقل ديالها. مازال عندك اختي الرغبة في الزوج ان شاء الله الرحمن الرحيم، مازال عندك الرغبة انك تزوجي، وما كايناش شي امرأة اللي ما عندهاش الرغبة سوى غادا تلقاه، غادا تلقاه بإذن الله. داك ملي كي صافي ها هو كي في ديك القاعدة اللي خص تكون في كل شيء. عرفتي متى كنكون صعيب؟ انا كنت صعيب حتى كيجبدني شي واحد، ولكن ماشي بحال هادو. اذا هذا الموضوع هذا النقاش غادي نلقاو مهموم، عاد تسناو غادي نلقاو مهموم باذن الله.